السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتمنى من الله تكونوا على خير وتشوفوا هذا الفيديو في أحسن الأحوال وأحسن الظروف. مبروك عواشركم، تعاوشوا وتعاودوا إن شاء الله، كيدوزوا رمضان والله يدوز اللي باقي على خير. ومبروك هاد العشر الأواخر إن شاء الله، الله يغفر به الذنوب والله يتقبل صيامنا وقيامنا كاملين. نتمنى من الله تكونوا على خير وبخير. اليوم الحباب ديالي غنشارك معاكم، غندير واحد المملحه زوينة كتجي بالعجين مورق. ايوا بغيت نشاركها معاكم وبغيت نتونس معاكم وتعطوني الراي ديالكم. المهم راني الحمد لله، اللهم لك الحمد، المهم احسن ما كنت، اللهم لك الحمد. وكنجي نتونس معاكم. الحمد لله. سمحوا لي، قلت كما قلت لكم واحد المملحه زوينة العجين المورق. هو هذا العجين المورق راه كلشي كيديرو، والبنات المبتدئات راه عز الزعتر هذا، حيت هذا خديت من هذا العجين المورق، خديت منه جوج مملحات، خديت منه ديك بيتزا فردية، وخديت من شوفوا غادي نهز الملحة ونسحب لي واش طحين الكحيله بالملحه. ايوا صافي كما قلت لكم درت من هذا العجين المورق، درت منه بيتزا فردية، ودرت من دوك les sandwichs اللي كيجيو عامل بالفرماج والجبن، كيعجبوا الدراري كيبغيوهم. ودابا غندير واحد المملحه بحال شكل بيتزا وبالعجين المورق وكتجي زوينة. ايوا المهم مملحه، المهم انا سميتها مملحه ولكن ما عرفتش هذه اللي جات قد ما ترقوهاش بزاف باش تورق. سمعتوا الحباب ديالي البنات المبتدئات، ما خصكمش تورقوها بزاف، تقرق اكثر من نص سنتيم في العرض ديالها باش ملي تدير تدخل تورق. العبار ديالها كيبان لكم صافي. وعندي هاد ال moule يا ال moule، المهم عجين مورق، وعندي فليفله مقطعاها رقيقه في الحمراء والخضراء، عندي الكاشير، بغيتو ديروا ال fumé، بغيتو ديروا الطون، اللي بغيت ديروه ديروه. وعندي الموتزاريلا هي غنجبدها من الثلاجة، ما خصنيش كتسخن تنبغي نديرها، عاد خصني نجبدها تبقى باردة. عندي الزعتر ها هو وصافي. عندي واحد الصفار ديال البيضة والطابع عندي هذا، وانتم اللي بغيت تطبعوا طبعوا باش ما بغيتو تطبعوا طبعوا صافي. غادي نبقى بحال هكا نطبعها ونحط في هذا المول صافي، وغادي نبقى هكا غاده معاها. ترى كتجي زوينة وكتجي خفيفة والله، احسن من ديك العجينة ديال البيتزا اللي كديروا. ولا هي حتى هي تقريبا كتجي بيتزا فردية، ولكن غير هي بشكل مختلف على البيتزات المعتمدين عندنا اللي كديروا، حتى هي كتجي زوينة. الى هذا الطابع ما بغاش يقطع لكم ديروه في الطحين. انا راه عابرة كان ما نحركوش هاد الطابع بزاف باش تبقى شاده الفورمة ديالها. انا راني بنسيت راسي كنصبري بقيت كنلعب به صافي. غندير القياس اللي غناخذ ان شاء الله بحول الله، وخليكم معايا وما تنساوناش من اللايكات باش يتفاعل الفيديو ويشوفوا المبتدئات. وشكرا لكم البنات كاملين، خوتي وخواتاتي كاع اللي كيدخلوا عندي وخلوا لي commentaire زوين وكيسولوا فيا، شكرا لكم بزاف. والبنات اللي ما كان راني ما باقا حاليا ما كان كاين اللي نجاوبو، كاين ما كنجاوبش كلشي لان التليفون كنلقاه ما نقولش لكم، وراه كتعرفوا رمضان والعيا وراه كتعرفوا شوية ما كيبقاش الوقت. الناس غير يسمحوا لي اللي ما كنجاوبهمش يسمحوا لي، الله يسول فيكم الخير والرباح. وشكرا لكم بزاف، وكاع حتى الناس اللي تواصلوا بيا وسولوا فيا، الله يسول فيهم الخير والرباح، ولا لا يضركم ولا لا يشوفكم. المهم لا يضر شي واحد من هو مسلم. كيقول لك المؤمن مصاب والمرض كيتفكرنا به الله، الحمد لله. هادشي شي اللي كنقلب به الشكل ديالها كيبقاش، واصلا هي دابا تحت بحال اللي دارت هذا صافي. دابا غادي نجيب ناخذ الصفار ديال البيض وخليكم معايا. انا رجعت معاكم احباباتي الحباب ديالي. راني خديت صفرت البيض، درت فيه شوية الخل باش كيحيد لي ديك الزفوره ديالو، وكندهن غير الجنيبات باش يجيو محمرين. وغادي ندير الحشوه اللي عندكم ديروا، ولا لازم اللي بغيت ديروا ديروا. هذاك الشيء اللي كاين غنديرو معاكم، ما غاداش سمحوا لي راني الصوت ديالي باقي ماشي ليا شوية، ولكن الحمد لله مع العصب داكشي مرة كيمشي مرة كيجي، هادشي اللي كاين. اللهم لك الحمد. صافي هادي راه كنت مصايباها ودايرها في الثلاجة وصافي، وهي جبتها زدت غندير غير شوية، ها واحد النبيطه شي شوية. صافي غادي ندير هاد الفرما هاد المطيشه وندير عليها اللي بغيت ديرو ال thon ديرو، انا غندير غير الكاشير حيت عندي بيتزا اخرى غادي نديرها يمكن بال thon. وصافي هادشي اللي كاين. يلا المهم خليكم معايا. هادي راه فيها الزعتر وفيها la sauce ديال البيتزا هي هادي. وصافي قلت لكم كندير غير شي شوية، ما كثرتش هنايا حيت ما بغيت ندير غير الوسط. صافي بغيت هذيك الصفوريه، داك الجناب اللي دهنتو بالصفر ديال البيض، بغيتو يبقى زعما كاينه باين غير هذاك الصفر، غير يبقى ملي كيطيب كيولي مذهب، كيجي زوين الشكل ديالها كتجي زوينة. صافي غادي هكا ندير كما قلت لكم. صافي غادي نفلحوك الموتزاريلا، الفرماج اللي عندكم محمر اللي عندكم ديروه ماشي مشكل. المهم ما عرفتي راه جاو زوينين، ولكن راه ما تحكموش في الكاميرا، راه حسب كثر في الكاميرا ولا كاميرا كيجيو زوينين. كي درت هذاك راه شفتو، درت la sauce ديال المطيشه ديال البيتزا، ودرت فوق منها الموتزاريلا، ودرت شوية الزعتر، واخا حتى la sauce فيه الزعتر زدت، ودرت السيبيا، ودرت اللي عندكم la dinde fumée ديروا، عندكم المدخن، عندكم الكاشير اللي كنزوقوا به من الفوق، ما كانش قطعوا غير الفلفل وداكشي وزوقوا به حتى هي كتجي زوينة. هادشي اللي كاين. هادو المملح اللي صايبت معاكم، هما هادو يجيو زوينين، غير جربوهم كيجيو مرقين وزوينين. غيطيحو. وهادو تما كيجيو زوينين بالكريمه ولا بالبيشاميل. وهادي واحد البيتزا كتجي رائعة بالورقة ديال الخبز طاكوس، وكطيب في البانيني كتجي ولا اروع. دابا نطيبو ونوريها لكم. ايوا شوف الروينه يا حباباتي يا صحاباتي، ايوا صحة فطوركم، ايوا واشركم مبروكه، الله يتقبل صيامنا وقيامنا لينا وليكم جميعا. ايوا دابا حبابي ارا الفراجه، يلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.